ورينا يا باشا. جبنا بطاطسايه وحطيناها في الباستيليا، حلوه في القروانه، هرسناها، دعس البطاطس. جبنا بيضه بسن السكينه، كمان واحده هنهرسها. بيض بالبطاطس دي سهله، دي سهله وحلوه ومعروفه، بناكلها عندنا عادي مفيش اي مشاكل. هنهرسهم جامد، ماشي، هرس مستريح. وبعدين هنجيب ده لسان عصفور ده ولا رز بسمتي؟ ده ني يابا، بيحط ماشي. حطيناه، رمينا شويه بصل، ودي غالبا دي شوربه عدس بقى، معلقتين شوربه عدس، حلوه قوي. وده شاي، ده شاي ولا بنجر؟ ده بنجر مطحون. ورمينا شويه قرنفل او مش عارف شوكولاته غالبا. وبعدين حطينا ملح. كل مره بتنسوا الفلفل الاسود، هيفرق معانا جامد. ماشي، شويه ليمون، بشاره ليمون حلوه قوي، جميل الكلام ده عشان يبقى سويت اند صور. وقطعنا دي باميه، لا ده غالب ده فلفل حراق عشان يبقى سبايسي، حلو قوي الكلام ده جميل. وهنجيب معلقه ده معجون حاجه، حلوه قوي، هنقلبه جميل، تقليبه جميله، حلوه قوي قوي، حلوه قوي الكلام ده. استوى بقى لسان عصفور او الرز بسمتي استوى. دي ورقه، اه ده قرطاس عادي جدا، عندنا الطعميه بناخدها في قرطاس عادي وبناكلها، والكشري بناكله في كيس عادي. حلوه قوي، اللهم صل على النبي، جميله، حاجه جميله جدا. هتديله اديله معلقه، طب معقوله هياكل بايه؟ لا اله الا الله، توحش.